شارع رمضان علام متفرع من شارع الحرية بالبساتين القاهرة. جينا للحاجة نبوية علشان عرفنا انها تعبانة، جينا نزورها ونشوفها ونطمن عليها ونقول لها عايزة ايه يا حاجة نبوية وانت فيكي ايه؟ سلامتك. تعبانة، عندي جلطة ورجليا وايديا ما بيشتغلوش خالص. ايدي ورجليا نص دوت، ايدي ورجليا ولساني كتير. طيب قادرة تتكلمي معانا ولا هنتعبك معانا؟ هتكلم على اللي انتوا عاوزينه اقوله. انت بقالك قد ايه تعبانة يا حاجة؟ فادي الشهر ده. 3 شهور. اه طيب رحتي اتعالجتي في المستشفى؟ اتعالجت، قعدت شهر و5 ايام. طب ايه اللي عندك مش بالظبط؟ عندي جلطة وعندي فزع، عندي التهاب رئوي على الرئة، بيخليني بنهج على طول. ما كانش الناس جابولي الجهاز وعلى طول ما نايمة ناخد ده ناخد ده. عندي التهاب رئوي وعندي انفصال شبكي في عينيا في الجلد بتاع ده. انفصال شبكي في العين؟ لا انفصال شبكي. عندها ايه؟ جلطة في المخ، جلطة في المخ. حبيبتي طيب انت بقالك 3 شهور في التعب ده؟ قبليها ما كانش فيه اي حاجه، كنت كويسه الحمد لله؟ كنت يعني بقوم اروح الحموات، ما فيش اي حاجة. لقيت على نفسك على طول كده في ساعتها، ومسحت ورق ده كده وما قلتش في السرير خالص، لازم يقوموني ويشدوني. طالبة بس من أهل الخير هم بس يحاولوا يتبرعوا لوالدتي بعلاجها. هي بتحتاج علاج ب700 جنيه كل 4 أيام، ومطلوب لها جهاز يركب لإيديها اللي بينظم درجات الأكسجين في المخ. واحنا طبعا مش قادرين على المصاريف كل 4 أيام 700 جنيه، غير علاجها التاني ده علاج الجلطة لوحده والالتهاب الرئوي، عشان هي أصلا عندها جلطة في المخ وعندها صعوبة في البلع، صعوبة في البلع مع التهاب رئوي حاد مع جلطة في المخ، شل الجزء الأيمن كله، وعندها كسور في الكليتين. فبتحتاج علاج بس للجلطة ب700 جنيه كل 4 أيام، غير علاج السكر، علاج الضغط، الحاجات دي. ضغط وسكر. بعد كده قلبت معاها بجلطة وعندها تصلب في شرايين القلب. قالوا لازم تتحط في العناية المركزة في حالة الحالات الحرجة. قعدت فيها في حوالي شهر وبعد كده خرجت. كانوا بيطلبوا مننا كل 3 أيام 5000 جنيه، واحنا صراحة معناش ان احنا نحط المبالغ دي كلها. صرفنا كتير اكتر من 37,000 جنيه في 33 يوم. ايوه ما عادش، لحد ما الناس ابتدوا نستلف عشان نجيب لها علاجاتها والاهل الخير هم اللي جابوا لها الاجهزه دي. طيب انت دلوقتي لو هي قعدت في المستشفى محتاجه تقعد كام يوم ولا العلاج هو اللي مطلوب؟ يعني ايه اللي مطلوب اللي هو لو في رعايه انا مش عايزه ابهدلها معانا، لان صعوبه قوي ان انا اجيب عربيه اسعاف وانقلها تاني. اللي انا طالباه بس ان حد يتبرع بعلاجاتها كل شهر، هي بتحتاج كل 4 ايام علاج ب700 جنيه غير الادويه التانيه. غير كل 4 ايام غير الادويه والحاجات التانيه. غير الادويه والحاجات التانيه. ما فيش ادويه تاخدها دلوقتي، ما بتاخدش، بقى لها بتاع 11 يوم ما خدتش ادويه. محتاج لها سرير زي بتاع المستشفى اللي هو الحديد دوت، اي حد يبرع لها بيه، ان اقدر بدل ما انادي كل شويه حد يشيلها ويحط معايا فيها، ان انا اقومها عشان ما تشرقش مني وانا باكلها. بس لانها بتشرب حتى الميه بالشفاطه. يعني دلوقتي العلاج المطلوب هو كل 4 ايام 700 جنيه؟ ايوه غير الادويه التانيه. يعني ما يعمل يعني 1200 جنيه او حاجه. 1200 كل 4 ايام؟ ايوه غير الجهاز اللي هو مطلوب بتاع الاكسجين بتاع الايد دوت.